السلام عليكم شباب، هسه قعدت من النوم. اللهم صل على محمد وال محمد. راح اروح اشوف لعبة العراق. يا رب يا كريم، يا رب يا كريم. حلم 40 مليون عراقي اليوم متعلق هذولاك الناس. اللهم توفيقك وهذا الورد. ان شاء الله موفقين اليوم. إن شاء فوز الله يا فوز رب. والله فوز. صلوات على حلو. محمد. هسه يمكن بدت اللعبة ضلعي. بدات اللعبة واحنا بعدنا واصلين. يبو صاروخ، لك والله افتر اتفرج حسام. يوم. خرب يومك، خرب يومك. خرب يومك هيج. زرفا الحائط الا مو. يا رب، يا الله، يا الله، علي وياك. علي، علي وياك، علي، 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 لك المرح حلو. الله اكبر، اثنين، اثنين، محرمة، تجي الكلب، تجي الاول، الاول. الحمد لله والشكر. ايه، لا عليك. دقيقة 9، أول جول للمنتخب العراقي على الحمادي. يا بطل، يلا واحد، هم واحد. صلوات على محمد. دقيقة 20، حارة صارت منتخب بوليفيا شوية خاطرة قريبة على الجول. الله يستر إن شاء الله. بعيدة بعيدة بعيدة، أصلا بعيدة، مو يمه مو يمه. ان شاء الله. ضغطة وين تاخذها هاي. لا بس تسعة ماكو شيء. كل ساعة طيط ما طيط، طيط ما طيط. خاطرة والله. اه قلبي. شيل. يا شيل. إيه؟ روح. ها ها. نضرب. ها كش بعطاه ها ابو سعودي. شنو هاي؟ شنو هاي؟ حلوة بطل، عليه عليه. مرت اول نصف ساعة شباب على بداية المباراه. صراحة الحمد لله لحد الان الامور طيبه، المنتخب مسيطر، ماكو هجمات خلف المنتخب البوليفي، اعتقد الامور تحت السيطرة لحد الان اول نص ساعة من المباراه. شوت شوت، شيله، حلو. حلو. حلو، صدها بص العين مالته ماشي. يلا ايمن، ايمن. دخيلك يا ربي، حمادي حط، لا عندهم هذا ال 17 شوية لاعب هذا خاطره. اوه لا. شو هالاخطاء يا عمي؟ شو هالاخطاء؟ ما والله شاقه، والله العظيم شاقه، والقران شاقه. هو شلون اخذ هذا اللاعب؟ ما ادري، والله العظيم فد شاقه اللعبه، شاقه. يا اخي شنو السالفة؟ شنو الحكي لا هذا؟ سيطرة والله شباب، سيطرة المنتخب البوليفي سيطر صراحة، ما الدقيقة شنو 40 الحكي هذا؟ اللعبة صار كلها. العب يا حبيبي العب، من خايف يا اخي؟ اهم لعبة بحياتك هاي، العب يا كافي، هي بعوض شلبت يا اخي. هسه غير ينهي الشوط الاول ولا هجمة ولا هجمة. خرب رباطك. الله، الله. الله، والقران خرب قلبي. بسم الله الرحمن الرحيم، بدا الشوط الثاني، اول دقيقة الشوط الثاني. اسال الله التوفيق للمنتخب العراقي، ان شاء الله يقدمون اداء افضل من اداء الشوط الاول. ماكو اي تغييرات على مستوى التشكيلتين الفريقين، وهاي هجمة خطر. الحمد لله والشكر، الله عداه. طلع بايش، عطى نكزز وطلع. روح يا رب دخيلك. يا بس سكت. ابو طبعا فعل فعل، خرب شواربك الجوتشي. ايمن. فعل ابو يا طبعا. رب دخيلك، يا رب يا رب. ابو طبعا نفس ما وعدتكم ثلاثة يا بطل يا. ما بيها اوف، والله ما بيها اوف. ما بي، لا لا، ما بي، ما بي. ما ايمن، ايمن. حلوة. رونالدو. لبس. الظاهرة. هسه نزل. هاي الحل، هذا الحل البديل. مو قلت لكم رب ضارة النافعة، صلوات على محمد. الثالث، يلا الثالث، يلا الثالث، يرحم والديك، مو اللعب. حكم حكم. بيده، بيده. حكم. ارجع للفار، خاف صدق يعطى اليمين. طفى الفار، طفى. رجع لي. طافي ما الفار. رجع، ما رجع يا اخي. ارجع للفار، وقف اللعب، ارجع للفار، خلينا نشوف ام اللقطه. خاطره. لا لا، إيه. راحت راحت راحت، الحمد لله. ما يندفعون. طبعا منتخبنا صار وحوش. انت بس استر علينا، بس استر علينا، قول يا الله. لا لا. سحب اثنين مهاجم، نزل مهاجم واحد، نزل لاعب وسط علي جاسم. صار عندنا هسه بس ميمي راس حربه. طبعا رحبوا وياي بالضيف ياسر، من احد المقاتلين في سبيل شعار العراق. برشلونه هم. هلا يا ما هي هاي تحليلاتي قوية. هيك موتوها اللعبه، موتوها والله العظيم. هاي اللعبات يعني تكسب ولا تلعب، والله العظيم. اضرب اقلب. اي والله، والله العظيم، مو مال التدفع هذا، ماكو 1-0 الطديم ولا تطقوه. يا اخي شنو هذا؟ والله بهيك لعبات لا تدور الفنيات، اهم شيء تفوز، اهم شيء تفوز. لا فنيات لا لعب، كل شيء ما اريد. لا ما بيتعود. بس اريد نتيجه. اي عافيه. اخر ربع ساعة المباراه، اخر ربع ساعه، 15 دقيقة عن الحلم يا شباب. شباب، انا بديت احسب الدقائق والثواني والله العظيم. 13 دقيقة. بقيت 13 دقيقة، يا الله، 13 دقيقة والعراق يلعب كأس العالم. شيل يا بطل، شيل. relax relax. والله الوقت قام ما يمشي، صارت صعبة، الوقت قام ما يمشي. خاطره. يا اخي. خاطره. اي عافية. راح راح راح، تولد تولد، ما عندك واحد يركض، ما يركض. ها، اوه لا، حلوة حلوة. حلوة ابو صلعة. حلوة. فدوى صلعتك اروح هاي التلمع. يلا يلا سوي. ها فاول، هاي دفاع دفاع. ها. بابا علينا. دفاع دفاع، والله دفاع. يا عمي. كسره. من على الوادي على راسي. تفاوض. 10 دقائق. يا الله يا شباب، دقيقة 80، 10 دقائق بس عن تحقيق الحلم. اللعب حلو بس ما يعرفون يضيعون وقت. ما يا اخي اللاعب العراقي ما عنده ثقافة الفوز، ما يعرف شلون يسير المباراة، ما يقدر يتحكم برتم المباراة، اتحكم على كيف، باصات خفيفة، اروح يم الركن يلعب هالسوالف، يسموها حفظناها احنا وجهالة كلناها وشربناها. لا بس ابغى تحت الضغط، كل ما عندها، ما عندها شيء. اي لازم انا اضيع وقت غير. لازم، ما عندها شيء. اوقع بالقاع، قلت لك ها ما ادور مهارة. حتى الحارس راح يطلع مهاجم. ما ادور فنيات هسه، اوقع بالقاع، انصاب، اروح يم الركنيه العب منها، اضيع الوقت شلون ما كان، اتحمل 10 دقائق فدوى اروح لك. ايه حلوة حلوة ميمي. مشي نفسك. نفسك. نفسه مشي. ريايك. اوه. والله بيها. يا طالب، والله زين انذار. اي والله العظيم لا متفاجئ، هو قام لرجله متفاجئ. بزاوية بزاوية. هسه شنو هاي اللعبة هاي؟ اللعب. يعني لاعب منتخب وطني يسوي هاي السالفة هاي. فرق شعبي ما سوى هاي السالفة يا اخي، تحاجز وياك خاف. ها شنو؟ ها شنو؟ طلعت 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 كابتن طلعت. العوبه خلي يضيع وقت. يطلع. يطلع. هسه اليوم مكانه منو؟ نزل واحد يمين. نزل واحد من الجمهور يلعب احسن. قطية حرك وسريع. وينزل قطية. لعب من هنا تأخير هنا تأخير هنا تأخير خلصت. خلصت. يا رب ودخيلك يا رب. اسحب الرتم مالت المنتخب مالتهم. هاك سمى برده ووقفه. يلا اي كسره. ما عنده نار هسه يكون يكسر والله العظيم. اضغط علي اضغط. اي واحد ما عنده نار هسه اكسر. ايه. ما بي ها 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 ها. احسبك كذي. ارجع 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 حبيبي ارجع. دقيقة 84 شباب، شباب ما بقى 5 دقائق بس، 5 دقائق. وين الاضافة اثنين؟ اثنين شنو؟ 10 دقائق راح الاضافة قيس. ايه اضافه قيس 8. ما طيب طبعا اضرب اضرب يلا صار. والله يلا صار إيه. مو مال باصات لا عمي. جماعتنا هناك من سنين يابا. يلعب باصات اعتقد يا ولد يلعب يا بابي احنا عمي. إيه. ويا بابي. هسه واحد يوقع، هسه واحد يوقع. هسه واحد يوقع، هسه وقت ايش؟ هسه بيها مرتدة يعني الا انتشاريه. مو يعني offside هذا؟ اي يلا. إيه. ابلع ابلع ابلع. شعرها لا. ابو صح نازل. حتى باص، حتى باص، دباع اللاعبين، دباع عليه، حتى باص. يحجون ذولا؟ وجوههم. روماريو. والله مهاجم راس حربه، شو يسوي؟ إي طبعا، بعد ما بقى شيء. والحارس طويل، والحارس حيطلع ماي. اخر دقيقه، دقيقة 89 و30 ثانيه. طويل اسمه. اخر دقيقه، اخر دقيقة هاي. آه! على راسي، على راسي. هاي شنو هاي؟ طرد، لا طرد معاود، طرد. ما اخذ لاعب. اي مو التدخل مالته. ما اخذ لاعب. نام نام، اذا قوم علي جاسمك، قوم لك والكاظم، لا لا. ما يقدر الوقت اضافي واحد سلام. هي انتهت، هو هسه قرر الوقت الاضافي، دقيقة 90 غير القرار الاضافي. نام نام عليهم، نام. 9 دقائق، حل 9، شكو 9؟ شوط اضافي كامل. ليش 9؟ ليش؟ والقرآن ما تستاهل 9، 5 هو عليها، وقفت اللعبة. موقف اللعبه، موقف اصلا جماعتنا ما طلعوا الطوبه حتى ما توقف اللعبه. اي والله. والله العظيم. والله العظيم صحيح، جماعته ما وقفوا اللعبة حتى ما يطلع الوقت بدل ضايع هذا، شو 9؟ حط 20. هسه اخر اللعبه. بطل يا وحش، لك شنو انت عمي؟ لك شنو انت؟ يعني بس روح. لك شنو؟ روح روح، يلا يا الله، يلا يا الله. جزاء. جزاء جزاء. ما بيها شيء، ما بيها شيء. ضربها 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 ضربها، جزاء، ضربها. اي هو دور على الجزاء. مو هي دورك عليه. حلوة كم هاشم، حلوه. يا انت تكلمت. ما كانوا زين. انت اللاعبين كلهم عندك اكامو زين، كلهم اكامو زين. دقيقة 3 ضبط من وقت بدل الضائع. اللاعب بده يعرض ستيفيا. ضربة جزاء. هاي السالفه. اخر كم مرة يسووها؟ خط، يا ربي يا ربي، ساحة راسي والله العظيم. يا رب عديها، وعدك بطلب منك شيء بعد منا السنة، بس عدي لها يا رب. لا يا ربي. نايم نايم نايم. يا ربي. 5 دقائق. يا ربي، والله سنة ما اطلب منك شيء، بس عدي له هاي اللعبة. كسرة كسرة، طيح حظها، طيح حظها والله العظيم. مو يريد يكسر. يا رب، بعد 4 دقائق تي وقت الاضافي وانتهي كل الكون ينتهي. روح لك، روح عليه. لا، انا اخاف من ذني هبس كلوبا، والله العظيم ذني. الجول اول ما اي ذني هبس كلوبا يخوفن والله. لا. يا ابو، لا، واحد خلي ينام، خلي نص حماسهم. هذا مو نايم، هذا مو نايم. خلي نص حماسهم، خلي واحد ينام. ما قلت لك ما عندهم هذا الرتم هذا اللي يضيع به المباريات، ما 16 corner، لازم واحد ينام. يابا. 16 مقابل وحده. 16 ركنيه لبوليفيا مقابل وحده للعراق. دقيقتين. شو ما بينه، شو ما بينه، شو احنا ما بين هذا. اصلا ساعة corner واحدة والثانية بعد دقيقتين. يا رب دخيلك، يا رب دخيلك. قدم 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 عليه. طلعت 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 طلعت. شلون المكان خلصت دقيقة ونص، شلون يا المكان؟ رب ابو دخيلك. طمار المنقذ. يا رب دخيلك، يا رب، والله ما مصدق روحي. يا رب دخيلك، والله ما مصدق، والله ما مصدق. دقيقة واحدة صعد كأس العالم. يا احمد باسل. يا رب. هدول الطوب، ما طوب. اي هذا صد. بيده بيده بيده. بيده بيده بيده، والله بيده بيده. بطل بطل. ضيعها ضيعها، بطل علي جاسم. علاوي لك، يا بطل يا بطل يا بطل. ثواني ثواني. حلوة حلوة حلوه. ثواني تحمل. يا بطل يا بطل يا علي، يا بطل يا بطل. حلو علاوي. 20 ثانية، 20 ثانية بس. 10 ثواني، 10. تحقق الحلم. 10 ثواني. ابطال اخوتي، ابطال ابطال. صعدنا كاس العالم. عندنا بعد. الله، تحقق الحلم شباب. الف الف مبروك للمنتخب العراقي، والف مبروك للشعب الجريح العراقي. الف مبروك اخواني، وعاشت ايديكم وما قصرتوا. رسميا العراق كاس العالم. الله، شلون شفنا، الله. بس يلا، احنا راح نلاقي فرنسا. رجعنا للمكسيك، رجعنا للمكسيك. لك والله رجعنا بعد قتال، قتال، مو تصفيات، هاي قتال قتال. مناف يونس صعد كاس العالم. ظلوا وياي شباب، ظلوا وياي، ان شاء الله راح اشوفكم الاحتفالات. بس ما اطلع منها عادي. واحلى احتفالات منطقة الشعلة ببغداد، يا حي الله الوطن. ويانا المبارك تلعب، ويانا، ها ها ها، ويانا. حاليا هذا شارع 14 رمضان المنصور. وهسه يا شباب ما بقى بس اشكر كل شخص ساهم بهاي الفرحه، اللاعبين، الكادر التدريبي، الصحفيين، السيد رئيس الاتحاد، الكابتن عدنان درجال. اقسم بالله ما قصرتوا ورفعتوا راسنا، الله يجازيكم بالف خير. وانتم هم حبايبي المتابعين، اتمنى انه ما تنسونا باشتراككم الاسطوري، like حلو تقديرا للمجهود، وبس ربي يحفظكم ونشوفكم ان شاء الله بالمكسيك.